ست جهات في الشوط، وبحمد الله انطلاقة قوية ونارية. وكما قلت الريمونتادا هي صاحبة السرعة، تفرض السرعة لاستبلاد فريق الركن أحمد عبدون محمد. وجنبا إلى جنب هناك ست البيت بالشعار الأحمر في مركز ثاني. وأيضا هناك خطورة قادمة من ديكتاتور مع الخيال علي عادل محمد علي. ومحبوبة فرح تشاكس أيضا في الصدارة. ديكتاتور يذهب الآن في الصدارة ويحاول أن يخطف الأنظار. وست البيت ريمونتادا أبحث عن دلع تتسلل من مركز رابع لمركز ثاني ندا قويا لست البيت. وأيضا تنازل للمتميزة ريمونتادا بنت العزاز في الخلف، وفرات أيضا في الخلف. وهناك خطورة كما قلت، ديكتاتور في الصدارة، دلع ست البيت قادرة على أن تقلب الطاولة، ولكن ديكتاتور من المنتصف بقوة يأتي. دلع أبرز المرشحين مع ست البيت أيضا. وهناك معادن تأتي من الخلف، جدلة من خارج الخارج بقوة، ومعادن هي القوية، ولكن دلع وست البيت هما الأقوى. وتنافس قوي في الأمتار الأخيرة. دلع تبدأ في الانطلاق، ست البيت من خارج. ديكتاتور يحاول، فرات أيضا تحاول أن تخطف الصدارة. محبوبة فرح، ولكن إنها دلع ومحبوبة فرح. قادمة. دلع هي الأقوى بلا شك، مع المتميز القوي وليد محجوب مساوي. خروج من الميدان لو سمحتم.